والسلام على سيدنا محمد عليه السلام. قبل اي حاجه زي ما قلت صلى على الحبيب. النهارده نازل بايه يا ابو محمد؟ نازل بشغل جديد، ضرب نار شديد، سعر على قد ايد. ايه بقى عباره عن الشغل النهارده يا ابو محمد؟ النهارده نازل بالتابلو الكارو، شغل بامر لا تشوفوا رسومات والوانات ضرب نار. وعشان ما اطولش عليكم، لو انت اول ما تشوف التكه تشترك وفعل الجرس كلمه الكل تشوفها كل جديد. ونسمي الاول كل الشغل بينزل على العربيه. وريهم كده الشغل بينزل على العربيه. يلا سمي الله بقى وينزل كده. يلا طب من العربيه يلا. هتشوفوا معانا النهارده بامر الله رسومات والوانات ضرب. بس الناس ما تبخلش انا بلايك، عشان والله العظيم بنتعب بالفيديوهات اللي بنعملها لكم دي. يلا. استنى يا شاد طرف، استنى يا شاد طرف، استنى. يلا يا محمود افرد كده. شد شد ورا، شد ورا، شد ما تضايقش عن نفسك. شد. اه. اعدل بقى كده وافرد لي الطرف. يلا بسرعه عشان ايه؟ لون لون كده. افرد كده. اهو شايفين الجمال الحلاوه؟ بسم الله ما شاء الله. بصوا عاملين ازاي؟ اهو على الطبيعه اهو، حاجه بسم الله ما شاء الله. كل ده يا ابو محمد حفله تابلو جديد. يلا يا عم خش على اللي بعده. يلا يا محمود شد يا محمود منه. خليك واقف يا محمود على الحرف كده. شد. حط وارفع الطرف على طول. شد وارفع الطرف. يلا. النهارده مفيش لون بامر لا مش موجود. اهو شايفين الجمال والحلاوه؟ بصوا عاملين ازاي في درجه لون. اهو ادي الكنار وادي الحفره وانتوا نازلين. يلا خش على اللي بعده يا حاج. يلا شد يا محمود ورا ده. تصور اللي تصور شده. يلا عشان على قد ما نقدر ما نطولش الايه الفيديو. ماشي يلا خش على اللي بعده. يلا خش يا حاج. يلا اللي بقى النبيشي ده. يلا اهو شد يا محمود كده اهو. واحده واحده كده. شد يلا. شد شد ولازم يمسك الطرف. يلا حاجات بسم الله ما شاء الله. الناس والله العظيم الكاميرا ظالمه الحاجه بجد. شغل الله اكبر. شايفين الجمال والحلاوه؟ الله اكبر. ايه الجمال ده يا ابو محمد؟ ايه يا ابو محمد الحلاوه دي؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين عامل ازاي؟ بصوا هو طقم كمان معروض عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. يلا يا حاج خش على اللي بعده. وادي العربيه اهو الشغل اهو. اهو بالواناته اهو. بس اقول لكم الحاجه انا زي ما اعودكم، كل حاجه هو الشغل بينزل. خد يا خد يلا. اللي ما تصورش فريد نصوره. يلا. عنوانك فين يا ابو محمد؟ عنوان قلوب البلد جنب اسم قلوب الجديد عشان الناس تبقى عارفه. قاعد الوشه. شايفين الجمال والحلاوه؟ بسم الله ما شاء الله. اهو. ايه يا ابو محمد الجمال ده؟ يلا خش يلا على اللي بعده. يعني اتقل عليها يعني وايه دقيقه بس عقبال ما تصور الحاجه. يلا شد يا حوده. اللايك الحلو اهو والدعوه الحلوه جايه لنا اهي. يلا الناس تقدر التعب والمجهود. بسم الله. يلا هنخش. خش يعني يلا على اللي بعده. واحده واحده خش يلا كده. حسب يقع منك على العربيه. شايفين الرسومات والالوانات؟ هات لي كده الرسمه دي. افرد كده. واحده واحده كده. استنى ما ارجع لك هنا ورا. الله اكبر. شايفين الجمال؟ ايه ده؟ بسم الله ما شاء الله يا ابو محمد. ايه الجمال ده يا ابو محمد؟ الله اكبر. خش يا حوده يلا. وسع على نفسك يا محمود كده بتضايق على نفسك. يلا اهو. نبيتشي واحمر والجنزاري والرصاصي والعسل بامر لا موجود اخر. ها افرد كده. عايز تنزل الارض هنا من راس، اعمل الارض انزل يعني. اه افرد كده. يلا يا حود خش يلا على اللي بعده. يلا يا حود خش. يلا خد اعمل. عايز خد يا محمود ده خفيف فوق. يلا يلا
خده فوق خده فوق. شد يلا يا حود. شد كده وافرد، شد وافرد. كل الالوان بامر الله موجوده، عشان الناس تبقى عارفه مفيش لون مش موجود. اللي عايز يتفرج على الصور هنزلها له على الجروب اللي هو ابو محمد تاجر قماش دفايه، هيبقى عليه كل صور الشغل. يلا شد كده وافرد لي الطرف كده. انزل ارج هنا. الله اكبر. ايه الجمال ده يا ابو محمد؟ شايفين الجو الحلاوه؟ خش يا حود على اللي بعده يلا. هو دي الشغل على الطبيعه اهو. العربيه مفيش لون بامر الله مش موجود. واحده واحده. خش. يلا يلا يا حود خش على اللي بعده. خش يلا على اللي بعده. الوان هنجيبها منين يا ابو محمد؟ الوان هتلاقوها على الجروب اللي هو ابو محمد تاجر قماش دفاع. هحط لكم دلوقتي اهو لينك الجروب، هتلاقوا عليه كل صور الشغل، والصور برضك هتلاقوها موجوده. يلا كده افرد طرف كده نصور بتاع انت. اهو بسم الله ما شاء الله. شايفين الجمال والحلاوه؟ يلا خش على اللي بعده. يلا شد وسع لنفسك كده. يلا خد يا يلا اللون ده فردوا لي عشان نصوره. شد بس، شد ورا كده، شد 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 شد. خش جوه بس افردوا لي بقى. يلا افرد لي كده. حاجه بسم الله ما شاء الله يا شباب. يلا اهو افرد كده يا حوده. الله اكبر. شايفين الجمال الحلاوه؟ بصوا عامل ازاي. والله الكاميرا ظالمه الحاجه. يلا نخش. يلا يا حوده خش. الله اكبر الله اكبر. ادي اهو بقيه الرسومات اهي عشان الناس تبقى عارفه اهو. بقى لي كام مره بس اقول لكم هو الشغل بينزل اهو، يعني مفيش فيديو الا ما هو الشغل بينزل. شد كده يلا يا حوده. يلا يلا شد كده يا حود. شد كده يا حود. طرف يعني. استنى انا اشد طرف. يلا شد كده يلا. النبي يا محمود افرد لنا الطرف كده نصور والنبي يعني ايه الزيش ده. يلا بسم الله ما شاء الله. شايفين الجمال والحلاوه اهو. بصوا كده الجمال. الله اكبر. يلا نخش. خش على اللي بعده يلا. عنوانك فين يا ابو محمد؟ نوصل لك ازاي؟ عنوان قليوب البلد جنب اسم قليوب الجديد على طول، عشان الناس بس تبقى عارفه ايه. عايز تواصل معايا تواصل معايا ازاي؟ في شحن موجود، شحن جميع محافظات مصر. شايفين الجمال والحلاوه؟ شايفين الشغل على العربيه اهو. بصوا الناس تقدر التعب والله الحلو كده.
خد منه يا حود يلا. وافرد لنا الاحمر الجميل ده. افرد كده يا حود. يلا. الله اكبر. يلا يا حاج خش. شد يلا يا حود. شد يلا يا حود. هما كل فاضل كام طوبه ويلا. يلا يا حود شد الطرف كده، شد الطرف كده، شد يلا. استنى يعني، استنى انا في كلها اطرفين، استنى. بص اهو. اصبر عشان خاطر ايه؟ طرف كبير اوي. زي ما انتم شايفين كده. لا خش بقى هنا. شد بقى انت الايه. استنى يا محمود. استنى يا محمود. استنى يا محمود عشان الطرف كبير. خش يا حبيب اخوك خش. يلا. افردوا لنا بقى كده منه كل ده طرف. الله اكبر. شايفين الجمال الحلاوه؟ اه. بسم الله ما شاء الله. خش على اللي بعده يلا. عاش يلا يا حاج. شد يلا. خش يا حاج كده. شد يا حود. اخر حاجه معانا على العربيه اهو. ارفع كده يعني. بس يا محمود بس بالطرف. امسك بقى كده يعني. ارجع لي بقى كده انا. اجي الرسمه على الطبيعه كده. افرد يا محمود، افرد يا محمود. هات بقى الرسمه على طبيعتها كده اهي. جايبها. هاتني انا بقى. الناس بقى يا ابو محمد نوصل لك ازاي؟ عنوانك فين؟ انا قلت عنواني قلوب البلد جنب اسم قلوب الجديد. موجود شحن جميع محافظات مصر. اي حد عايز يشوفنا يتواصل معاك على ان رقم ابو محمد اللي هو 0100 57 91 304. رقم تاني 0100 57 38 049. ده واتس وفون. عشان ما تقولش عليكم وانت اول مره تشوف التك، الاشتراك، فعل الجرس، كلمه الكل عشان تشوفوا معايا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.